عندك بصمة وعاوز تعرف الطريقة الرسمية لإزالة البصمة سواء كنت موجود داخل المملكة أو خارج المملكة. هقول لك على طريقتين، والطريقتين دول بشكل رسمي ممكن تعملهم علشان تعرف ترفع البصمة من عليك، والطريقتين دول بيحتاجوا إلى التعامل بحكمة. وهنا بأكد على حاجة مهمة جدا، خلي بالك من النصابين في الموضوع ده لأنهم بيكون عددهم كبير. اي حد يقول لك هات فلوس علشان اشيلك البصمة، اعرفوا انه بيضحك عليك. هناك طرق رسمية ممكن تقدر تعملها بنفسك او توكل حد يعملها لك علشان تقدر ترفع البصمة من عليك. وعلى فكرة في طريقة شرحناها قبل كده هنا على القناة، والفيديو بتاعها هيظهر عندك في علامة الاي اللي فوق، وهسيب لك الرابط بتاعه كمان في الوصف اسفل الفيديو. وقبل ما نبدأ نشرح ما تنساش اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ويلا بينا نعرف التفاصيل من المصادر الرسمية. موضوع إزالة بصمة الترحيل سؤال مهم جداً ومحير لكتير ناس. الإجابات عليه دايماً غامضة وفيها كلام كتير متضارب. عشان كده اليوم رح نمشي خطوة بخطوة ونفكك الموضوع هذا عشان نوصل للحقيقة الكاملة. طيب نجي للسؤال الأساسي اللي الكل يفكر فيه، هل بصمة الترحيل هذه يعني خلاص حكم نهائي ما يتغير، ولا في أمل أو طريقة إنها تنشال من السيستم؟ هذا بالضبط اللي راح نجاوب الحين. خلونا نكون صريحين من البداية، الجواب السريع والمباشر هو لا. في الحالات الطبيعية والعادية المبدأ الأساسي يقول إنه بصمة الترحيل ما تنشال، هذا هو الوضع العام. لكن وهذه هي النقطة المهمة، القصة ما انتهت هنا. الجواب الأولي هذا مو كل الحقيقة، في استثناءات وفي تفاصيل دقيقة جدا ممكن تغير المعادلة كلها. يلا نتعمق فيها ونشوف. يعني عمليا في طريقين رسميين فقط، ما في ثالث. الطريق الأول هو طريق الزمن، يعني الصبر وانتظار السجل يروح مع الوقت. أما الطريق الثاني فهو طريق فعال، يعني لازم الشخص ياخد خطوة ويقدم طلب استثناء، ولازم يكون عنده أسباب قوية جدا. طيب خلونا نبدأ بالمسار الأول اللي هو عامل الزمن. الفكرة هنا بسيطة، السجل ممكن يختفي من النظام بشكل تلقائي مع مرور الوقت، لكن السؤال الذهبي هو كم المدة اللي نتكلم عنها؟ كم لازم ننتظر؟ المصطلح الرسمي لهذه العملية هو التقادم، وببساطة شديدة معناه إن السجل له تاريخ صلاحية. تخيل الموضوع كده، بعد ما تمر فترة معينة النظام بنفسه وبشكل تلقائي يا إما يحذف السجل أو يؤرشفه، يعني ما يحتاج أي إجراء من أي شخص. طيب كم هذه المدد؟ شوفوا التقديرات تختلف، ممكن تكون 3 سنوات للحالات اللي تعتبر بسيطة وما عليها أي قضايا ثانية، وممكن توصل 5 سنوات للحالات اللي فيها شوية تعقيد، وفي الحالات المعقدة جدا ممكن نتكلم عن 10 سنوات كاملة. وحتى بعد ال10 سنوات هذه ممكن تكون العودة مسموحة بس للحج أو العمرة. وهنا نجي للنقطة الأهم وركزوا فيها زين، هذه الأرقام 3 و5 و10 سنوات ما هي ضمان أبداً، يعني ما في قانون واضح ومكتوب يقول هالكلام. الموضوع كله تقديري ويرجع لجهات أمنية، ومعنى هذا أن النتيجة أبداً مو مضمونة. طيب إذا كان الانتظار سنين طويلة مو خيار مطروح، هنا يجي دور المسار الثاني. هذا المسار ما يعتمد على الوقت، لا، يعتمد على أن الشخص نفسه يتحرك، وهو عبارة عن تقديم طلب رسمي للاستثناء اللي يسمونه طلب استرحام. طيب كيف تصير هذه العملية؟ شوفوا، هي 3 خطوات أساسية. أول وأهم شيء، الأسباب اللي راح تتقدم لازم تكون قوية جدا ومقنعة، يعني مو أي سبب. بعدين الطلب هذا يتقدم بشكل رسمي ومكتوب. والخطوة الأخيرة هي أن الطلب هذا يروح للجهات الصح، يعني للجهات الحكومية المسؤولة عن هالموضوع. طيب مين هي هذه الجهات بالضبط؟ الطلب هذا يروح لمين؟ الجهة الرئيسية والأهم هي طبعاً وزارة الداخلية، وفي بعض المديرية العامة للجوالات، أو ممكن عن طريق إمارة المنطقة أو المحافظة اللي كان فيها الشخص. الحين خلونا نوقف هنا شوية، لأننا راح نتكلم عن أخطر نقطة في كل هالموضوع، نقطة حساسة جداً وفخ يطيح فيه كثير ناس للأسف، فرجاءً انتبهوا زين للكلام اللي جاي. أكيد الحين في سؤال يدور في بال الكل، طيب والمعقبين، الناس اللي يقولون ادفع لنا وإحنا نشيل لك، إيش وضعهم هدول؟
القاعدة هنا سهلة وبسيطة جدا، وخلوها في بالكم دايما. أي معقب أو أي شخص يجي ويقول إنه يقدر يشيل بصمة الترحيل لأي حالة كانت ويضمن لك الموضوع، هذا في الغالب وبنسبة كبيرة جدا نصاب. شوفوا الفرق الواضح بين الطريق الرسمي والطريق المحتلين. الطريق الرسمي صعب، يبي له أسباب قوية والنتيجة مو مضمونة أبداً. أما النصاب وعوده دائماً سهلة ويقول لك الموضوع مضمون 100%. هذا الفرق الكبير بحد ذاته هو أكبر جرس إنذار. وهنا المصيبة الأكبر، الموضوع مو بس خسارة فلوس، لا، الخطر الحقيقي إن محاولة اللف والدوران على النظام ممكن تحول مشكلة إدارية بسيطة لمشكلة قانونية وجنائية أكبر بكثير. يعني بدل ما تنحل المشكلة تتعقد أكثر وأكثر، مخاطرة ما تسوى أبداً. طيب، عشان نلخص كل الكلام اللي قلناه ونطلع بالزبدة، خلونا نركز على الرسالة الأساسية من كل هذا الشرح. الخلاصة اللي لازم الكل يعرفها هي: أول شيء، في الغالبية العظمى من الحالات بصمة الترحيل ما تنشال. ثانياً، حتى الطريقين الرسميين اللي تكلمنا عنهم، الزمن أو الاسترحام، تراها صعبة جداً ونتائجها مو مضمونة. ثالث نقطة وأهم نقطة، أي واحد يوعد بحل مضمون وسريع مقابل فلوس لازم نشك فيه فوراً. وأخيراً، الطريق القانوني والرسمي حتى لو كان طويل وصعب هو دايماً الطريق الأسلم لتجنب مشاكل أكبر. وهنا نترككم مع هذا السؤال للتفكير: قدام كل هذه الحقائق الصعبة، وش هو المسار الأسلم والأكثر حكمة اللي ممكن أي شخص يمشي فيه؟ الجواب غالباً يكون في فهم المخاطر صح واختيار الطريق السليم، حتى لو كان يبدو هو الطريق الأصعب.